هذا المصنع مصنع زيوت، تكرير للزيوت المحروقة. هذا اللي ظل من زراعتنا، ما عادش في زراعتنا شيء فايدة، كلها الزراعة خربت زي هيك، ما ظلش فيها ولا حاجة، هذه الزراعة كلها تدمرت. وصلت على الطريق، كل المنطقة احترقت، شجر عم يولع هلا يعني. كفى.